شاء الله تكون بصحه جيده. مرحبا بكم في القناه دعم الجميع. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نستمروا في السلسله ديال بريباراسيون موديل اتوميستيك، وان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوف واحد ليكزارسيس تري امبورطون توجور كتلقاو يعني في بليزيور ديال لي زيكزامان. داكور ركزوا معايا مزيان لانه مهم، وكيكونوا دي كيسيون يعني بحال هادو اللي تيكونوا ساهلين وكيضيعهم اغلب لي زيتيديون. داكور وقبل ما نبداو ان شاء الله هاد ليكزارسيس ما تنساوش تبارطاجيو لو لين ديال يعني لا فيديو مع تو لي زيتيديون كذلك باش ينضموا للقناه وتكون واحد الاستفاده اكبر. داكور نبداو على بركه الله. اكزرسيس سوا لو نومبر كوانتيك برينسيبال. فوالا عطاونا هنا بليزيور ديال لو نومبر كوانتيك برينسيبال ان ايغال 1 ان ايغال 2 ان ايغال 3. فوالا les questions. La première question, calculer le nombre quantique l'orbital, le nombre quantique magnétique et comment déterminer le nombre quantique de spin. D'accord. Donc, d'après le nombre quantique principal. Voilà. On détermine la fonction d'onde pour chaque la valeur de n. Pour chaque la valeur de n, on détermine la fonction d'onde. D'accord. وكذلك يعني spin. Voilà. La deuxième question, on déduire l'orbital atomique associé la fonction d'onde. Donc غادي نعمل لكم واحد رابين ان شاء الله في هذا الفيديو باش تفهموا هاد l'orbital atomique، وهي واحد لا ريغل اللي هي تري سامبل. داكور فوالا ركزوا معايا مزيان في هذا الفيديو. نبداو على بركه الله. لا سوليسيون voilà pour n égale à 1. Voilà, donc غادي نبداو بلا بروميير لو نومبر كوانتيك برينسيبال. راه قلنا ديجا حددنا لا سينيفيكاسيون في الفيديو اللي قبل، حددنا شنو كنعنيو ب ان وشنو كنعنيو بهاد ال وهاد ام وهاد ام اس. داكور بامكان ترجعوا لي فيديوهات اللي قبل. داكور حيت هاد الشيء راه كلهم مرتبطين. فوالا pour n égale à 1 on détermine le nombre quantique orbital. هذا كيتسمى لو نومبر كوانتيك اوربيتال. باش نحدد هذا لو نومبر كوانتيك اوربيتال راه ديجا في الفيديو اللي قبل عطيتكم يعني يعني القواعد ديال هاد ال وهاد ام. باش نحدد ال دائما كنحددها بهاد القاعده. داكور ال محصور ما بين صفر ال ناقص واحد. فوالا دونك باش نحدد لا فالور ديال ال كنعوض ان باش كنعوض ان بواحد. فوالا دونك ال محصور زيرو واحد ناقص واحد شحال كيساوي؟ كيساوي صفر. الوغ لا فالور ديال ال شحال هي؟ غادي تكون صفر. فوالا دونك غادي نمشيو نحددو لا فالور ديال لو نومبر كوانتيك مانيتيك ام. قلنا توجور هاد لو نومبر كوانتيك مانيتيك اونكادرومون يعني محصوره ما بين موان ال بلس ال. فوالا عندي هنايا ال شحال كيساوي؟ تيساوي صفر. اذا الا جيت نعوض هنايا صفر شحال غادي يتلاقى ام؟ شحال غادي تلاقى ام كيساوي صفر. دونك هادشي راه واضح جدا. فوالا الوغ بعد ما حددت ال ام ام اس يعني لو نومبر كوانتيك دو سبين راه ديجا كاينه في الكود كتساوي بلوس او موان ان دومي. فوالا داكور سي تري بيان. دونك لا فونكسيون دوند دابا غادي نحددو لا فونكسيون دوند. قلنا لا فونكسيون دوند ان 1. دونك فوالا راه عطاونا لا فالور ديالها ال 0 ام 0 ام اس. فوالا ام اس هي بلوس او موان ان دومي. فوالا دروكا بغينا نحددو فوالا بغينا نحددو يعني بغينا نحددو لوربيتال اتوميك. باش نحددو لوربيتال اتوميك ديال هاد لا فونكسيون دونك غومارك بيان غابيل. فوالا دونك غابيل بالنسبه للنومبر بالنسبه لهاد لوربيتال اتوميك عندنا اربعه ديال لي زوربيتال اتوميك. مزيان دونك في الحاله يعني سي ال ايغال 0 orbital atomique
égale quoi? Égale NS. Voilà. Si L égale à 1, orbital atomique égale à NP. Si L égale à 2, l'orbital atomique égale quoi? ND. Voilà. Si L égale à 3, donc l'orbital atomique NF. فوالا وبالنسبه لهاد ان شنو كنقصدوا بهاد ان هما لي فالور اللي كيتعطاو لينا مزيان. دابا هاد الشيء ان شاء الله غادي نابليكو في هاد لا فونكسيون دوند. دونك هادي كتسمى لا فونكسيون دوند داكوغ. اذا لوربيتال اتوميك ديال هاد لا فونكسيون دوند دائما باش نحددوا لوربيتال اتوميك علاش كنبازيو على ال مزيان. يعني باش نحددوا هاد ال القيم ديال ال كنرجعوا بوغ ان. فوالا بوغ ان ايكال 1 شحال عندنا ال؟ عندنا ال كتساوي صفر. اذا كنديرو على بروجيكسيون فين كاين صفر دونك هاهي سي ال ايكال زيرو لوربيتال اتوميك هي ان اس. اذا لوربيتال اتوميك هو ان اس. فوالا ولكن خاصنا نعوضو هاد لا فالور ديال ان. باش نعوضها راه ديجا معطيه لينا. اذا ان ايكال 1. اذا لوربيتال اتوميك 1 اس. داكوغ. بالنسبه لهاد يعني هاد لوربيتال اتوميك 1 اس بالنسبه لبوغ ان ايكال 1. دابا غادي نمشيو نحسبوا هاد ان ايكال 2 بنفس لا ميثود. Pour n égale à 2, voilà, on détermine le nombre quantique orbital وكذلك غادي نحددو le nombre quantique magnétique. إذا باش نحددو L غادي نمشيو نعوضو دونك n بجوج داكوغ. L محصور 0 عندنا n égale à 2 moins 1. Alors جوج moins 1 égale à 1. Voilà. إذا فيت اتونسيون ركزوا معايا مزيان هنايا. عندنا جوج ديال القيم. اذا القيم ديال ال يعني القيمه اللي محصوره ما بين صفر وواحد هي دونك هي صفر او واحد. يعني صفر واحد هي المجال او لا القيم ديال هاد ال. اذا ال عندنا جوج ديال القيم زيرو ال واحد. فوالا. دابا بوغ شاك ال غادي نحدد لا فالور ديال ام. فوالا. اذا في لا بروميير ال ايكال زيرو غادي نجي نعوض هنايا ال ايكال دونك عندنا ام. فوالا ال ايكال زيرو. اذا زيرو زيرو. فوالا بالنسبه ل ال ايكال زيرو داكوغ. بالنسبه ل ال ايكال زيرو فوالا شحال كتساوي لا فالور ديال لو نومبر كوانتيك مانيتيك شحال كتساوي صفر. فوالا. Voilà, le nombre de spin donc égale plus ou moins 1 demi. Voilà. D'abord, غادي نمشي نحدد يعني le nombre quantique magnétique بالنسبة ل valeur L égale 1. Remarque bien, عندنا M محصور ما بين moins 1 et 1. Voilà, شنو هما يعني la valeur اللي محصورة يعني في هذا المجال ناقص واحد وواحد. دونك كاينه ناقص واحد كاين كذلك الصفر. الى خدينا الصفر راه كينتمي لهذا المجال ناقص واحد وواحد. مزيان. دونك عندنا ثلاثه ديال القيم داكوغ. عندنا ام كيساوي ناقص واحد وعندنا كذلك ام كيساوي صفر وعندنا ام كذلك كيساوي بلس واحد. هنايا راه الترتيب مهم. فيت اتونسيون راه كنبداو دائما بالانترفال اللي كاين في اليسار يعني اغوش داكوغ. ناقص واحد صفر واحد. هنايا الترتيب راه مهم. فيت اتونسيون. فوالا. اذا لو نومبر دو سبين ام اس ايكال بلس او موان 1 demi. فوالا. ايكال بلس او موان 1 demi. Voilà égale à plus ou moins 1 demi. C'est très bien.
دونك بعد ما حددنا لو نومبر كوانتيك اوربيتال وكذلك لو نومبر كوانتيك مانيتيك وكذلك حددنا لو نومبر كوانتيك دو سبين. ابخي غادي نحدد يعني لا فونكسيون دوند. داكور انطلاقا من هاد لي فالور. فوالا باغ اكزومبل هادي غادي نسميها مثلا، هادي غادي نسميها واحد. داكور وهادي غادي نسميها مثلا جوج. فوالا باش يعني حيت في هاد الحاله عندنا فوالا هنايا بالنسبه للحاله الاولى عندنا ان سول فونكسيون دوند، وبالنسبه للحاله جوج عندنا ثلاثه ديال لي فونكسيون دوند. داكور فوالا دونك في الحاله الاولى عندنا شنو؟ عندنا يعني واحد لا فونكسيون دوند n ايكال 2 فوالا 0 m 0 donc le nombre quantique du spin plus ou moins 1 demi. فوالا بالنسبه للحاله 2 عندنا ثلاثه ديال لي فونكسيون دوند. علاش عندنا ثلاثه ديال لي فونكسيون دوند؟ لان عندنا 3 ديال لي نومبر كوانتيك magnétique différent pour L égale à 1. Faites attention. Donc la première fonction d'onde, n où il a déjà fixé, d'accord? Voilà, juge واحد. Voilà, juge واحد. Donc c'est juge واحد. Voilà, regarde bien, شنو اللي كيتشونجا هنايا؟ شنو اللي كيتشونجا هنايا؟ كيتشونجاو هاد لي فالور اللي هما m. Donc le nombre quantique magnétique. عندنا moins 1 0 وعندنا plus 1. Voilà. Après كنزيدو هاد يعني هاد le nombre de spin. Voilà, plus ou moins 1 demi, plus ou moins 1 demi, plus ou moins 1 demi. C'est bon. Après كنحددو après يعني كنجاوب على la question 2 on déduire l'orbital atomique associé la fonction d'onde. بالنسبه لهاد la première يعني fonction d'onde l'orbital atomique quoi دائما قلنا الا بغينا نحددو l'orbital atomique دائما كنرجعو la valeur ديال L. داكور دونك هذه بالنسبه لا première pour L égale à 0. داكور pour L égale à 0, l'orbital atomique NS. Voilà, وخصنا ضروري نعوضو هاد N شحال كيساوي جوج. فوالا كنديرو هنايا جوج اس. سي تري بيان. بالنسبة لدوزيام كا فوالا بالنسبة لهاد 3 ديال لا فونكسيون دوند كنخرجوا منها ان سول اوربيتال اتوميك. حيت علاش غادي نخرجوا منها ان سول اوربيتال اتوميك؟ لان لا فالور ديال ال توجور مفيكسي. داكور فوالا عندنا لا بروميير ديال ال ايكال 0 وعندنا لا دوزيام ال ايكال 1. داكور مي لا فالور ديال ام هي اللي كتشونجا. داكور اذا لوربيتال اتوميك عندنا ال ايكال 1. Voilà, donc regardez bien, si L égale à 1, l'orbital atomique NP. Voilà, NP, où la valeur d'N est 2. Voilà, quand on donne l'opération les paramètres, c'est très facile, d'accord? Voilà, chaque étudiant يحاول أنه يعني يابليكي هذا الشيء اللي شفتو. داكوغ بالنسبه لبوغ ان ايكال 3 يحدد ال و ام و ام اس بالنسبه لهاد يعني هاد لا تروازيام كا. داكوغ بنفس لابليكاسيون باش تعرفوا ريسكم بلي راه فريمون يعني ضبطوا هاد لا بروميير كا اي لا دوزيام كا حيت راه نفس لابليكاسيون. داكوغ